السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله كامل تكونوا بخير عزيزاتي. اليوم جبت لكم كيش بالسلق ولاصوص بيشاميل. نبدو على بركه الله. نحتاج حبه بصل قطعتها وثوم، زوج سنات ثوم، والسبانخ كون نوريهم لكم فوق الفرن. وهذه تاع العجينه. درت شويه زيت في المقلاة. من هكا وهو السبانخ، هو اللي هو السلق، هو فورته. ما درتش فيه الملح خاص هو يجي مالح. وثوم درتها مع حبه تاع بصل باه ما تنحرقليش. نحضر نقليه باه يبرد لي، باه كي ندير العجينه ما تنتقبليش. ها هو بعد ما خاض لونه ذهبي انا نضيف له طماطم مصفره ملعقه صغيره. ها هي ملعقه صغيره نقليها معاه. نضيف السلق. دراري لا ما درتي لهمش سلق كيش ماهمش رايحين ياكلوه لك، لازم نكلخوا لهم باه ياكلوا لنا. دروك نزيد لي زيبيس اللي هما فلفل اسود، حسب الكميه اللي عندك، ماشي شرط نقول لك ملعقه ولا، حسب الكميه اللي عندك. سكنجبير، نحب نطيب السكنجبير. يا شوي شوي. قرصه ملح، باش بيشاميل فيها الملح وهو فيه، وغادي ندير الفرماج رابي. هاي قرصه برك. انا نقص له الغاز ونخليه يشرب كامل هذيك لاصوص تاعه اللي طلقه، خاش هو يطلق الماء. ونروح ندير العجينه. نحضر دروك العجينه امامكم. 400 غرام فرينه، نصف كاس زيت، حبه بيض، نصف ملعقه صغيره خميره الخبز، ملعقه سكر صغيره، ورشه ملح وماء دافي. بسم الله. نصف ملعقه صغيره تاع خميره، ملعقه صغيره سكر.
رشة ملح. حبة بيض. انا البيض راني نكسرو ديريكت في الاناء، غير مي رانا في موسم الشتاء نعرف بلي البيض ما يضيعش في الشتاء. نصف كاس زيت. نجمع المكونات كامل مع بعضهم بعض. حاولي كي شغل تبسيها، خاش مانيش راح نعجنها. كي نعجنها ماش راح تخرج لي شابه، غير نلمها برك وما نخليهاش ترتاح، نختمها ديريكت. دافي غير قيس من ثلثه من العجينه، غير نلمها برك. مانيش نعجن فيها، غير راني نلم فيها. بدات العجينه تلتم. وهي العجينه اللي تحصلت عليها طريه، وهادو ليمون اللي ندير فيهم فرديه، ولا ندير في تاع الزداج حسب اللي عندك. نفتح العجينه بالحلال. ما نديرهاش رقيقه رقيقه وما نديرهاش خشينه خشينه. نحط تحتها ليمون. درت العجينه تحت ليمون، ها هما. نحاول بالحلال نضغط عليها باه ندير لا فورم تاعها. ها هما خرجت لي حوالي 18 حبه. ها هي، وليمون الكبار نثقبهم كامل بالفرشيطه ونديرهم في الصينيه اللي تدخل الفرن، نعاود نرجع لكم. ها هي العجينه تاعي تالي كيش بعد ما طابت. ها هي هما اللي تحصلت عليهم. ودروك ندير لاصوص بيشاميل. نحتاج فيها ملعقه زبده، ملعقه فرينه، وحليب حسب ما نحتاج، وزوج حبات بيض. انا بيشاميل ندير فيها البيض ونزيدها الفرماج والملح ورشه فلفل، والتزيين ندير فرماج رابي والزيتون. هي ملعقه تاع زبده. نشعل الفرن. هاي ملعقه.
نقلي هذيك، نخلي الفرينات نقليها مليح باش تجيني لا بيشاميل تاعي شابه. نضيف الحليب، نزيد نضيف الحليب. الحليب ماشي شرط كوندير اللي عندك. وانا درت هذا الكيش درته بلا لحم باهي الجميع يدوروه. عندي فيونداشي ما بغيتش ندير فيه فيونداشي، كاين اللي تقول لك دارت فيه فيونداشي لا انا ما يخرجليش هكذا ويخرج شباب. دونك نضيف الحليب الكميه اللي نحتاجها. نقعد نحرك حتى تعقد حتى تثقل. نضيف فيها الملح والفلفل الاسود. هي راهي تثقل لي. نزيد نضيف ليها الفرماج. غادي نضيف 4 حبات. بسم الله. واحده، ثانيه، ثالثه، انا مانيش باغيتها ثقيله بزاف، راني باغيتها شويه خفيفه باه كي نعمرها في العجينه تجي مليحه. هيا بعد ما خلطت كامل الفرماج دخل مع الحليب، نزيد نقص للفرن ونزيد لها 2 حبات بيض، 2 حبات ولا حبه اللي عندك. بسم الله. ونخلط بالخف باه ما يطيبليش البيض. هاو السلق بعد ما طاب لي راه بلا ما ديري له لاصوص بيشاميل راه بنين ما شاء الله. زعما ماشي راني نشكر في روحي والله صراحه. نزيد فيهم صوص بيشاميل، ما نكثرش بزاف، كلشي راه طايب. راني رايحه نديرها غير قيس ما يذوب الفرماج. نعاود نرجعهم الصينيه اللي تدخل للفرن.
هما ندير لهم في التزيين الزيتون. نديرهم في الفرن ونعاود نرجع لكم. وهو الكيش بعد ما كملته، ها هو نفتح امامكم حبه كيش يجي. بسم الله. ها هي شي روعه. وانا بقات لي من العجينه قلت والله غير سيت هذو لي كورني كي يخرجوا لي. شوفوا كي خرجوا لي شابين. قادره هذه العجينه تسيبيها لي كورني، ها هما بقات لي غير قيس 5 حبات العجينه درتها بيهم. وزدت درت لاصوب، ها هي تاع البسباس والكرافس. شوفوا كي تجي شابه وثقيله هذه لاصوب. من بعد نصوبوها في صندوق الوصل. جربوها هايله. والسلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.